مساكم الله بالخير وعساكم مع القوة. حياكم الله معايا من جديد في ساعتنا الثانية من طبابة ألف. في ساعتنا الثانية رح يكون موضوعنا عن أنماط الشخصية، واليوم بالتحديد رح نتكلم عن الشخصية الشكاكة. فإذا كنتم من هذه الشخصيات أو أحد في محيطكم من أهلكم أو من ربعكم يعني بيكون شخصية شكاكة، ما عليكم إلا أنكم تتواصلوا معنا عبر الSMS مشتركين الSTC 847700 أما مشتركي موبايلي 640660 ومشتركي زين 746262. أيضا بإمكانكم أنكم تتواصلوا معنا بشكل مباشر عبر الرقم 70057499. حول هذا الموضوع رح يكون معايا الدكتور محمد الحامد استشاري الطب النفسي. أسعد الله مساك دكتور محمد. أسعد الله مساك والمستمعين جميعا إن شاء الله. شخصية الإنسان دكتور محمد وأنماطها أكيد مختلفة، لأن هي مجال واسع للنقاش والحديث لسيما، وأن مثل هذا النوع من المواضيع رح يحظى باهتمام كبير من كافة شرائح المجتمع، سواء الرجال أو النساء، أباء وأمهات، معلمين، خلينا نقول معلمات، وحتى المراهقين والمراهقات. يعني أنا متوقع أكيد أنه رح يهتمون بهذا النوع من المواضيع حول شخصية الإنسان وأنماطها واضطراباتها. أيضا رح نتكلم اليوم طبعا عن سلسلة الشخصيات هذه، واليوم زي ما اتفقنا أن راح تكون عن الشخصية الشكاكة. ففي البداية سؤالي لك دكتور محمد، شنو تعريف الشخصية؟ تعريف الشخصية طبعا احنا لو رجعنا للنواحي اللغوية لكي نفهم معنى الشخصية، يعني في اللغة العربية في قواميس اللغة كلمة شخصية هي مشتقة من الشاخص، الشيء البارز اللي يبرز عن بقية الأشياء، وهذا معروف استخدامه في اللغة العربية. في اللغة الإنجليزية personality هذه الكلمة أساسها لاتيني في الأصل من كلمة بيرسونا. كلمة بيرسونا اللاتينية تعني القناع، وهذه كانت تستخدم في العهد اليوناني والإغريقي عندما كان المسرح اليوناني والإغريقي يمارسوا كثير من المسرحيات في هذاك العصر. كانوا بيستخدموا نوع من الأقنعة كممثلين، لأنه على حسب كل دور يستخدموا أقنعة معينة، فأصبح استخدام القناع هذا كأنه بيوحي بمعالم وسمات وطريقة الشخصية وتفاعلها مع الآخرين. فهذا المصدر اللغوي أو اللي اشتقت منه الكلمة من اللغة العربية واللغة اللاتينية أيضا. أما التعريف كتعريف، تعريف الشخصية قد يكون معقد بعض الشيء، لكن هو مجموعة من الأمور. يعني لو تكلمنا عن شخصية أي إنسان وحبينا أننا نعرف شخصية أي إنسان، هي عبارة عن مجموعة من الطباع والسمات والخلال والخصال الموجودة في شخص معين، ولكن هذه الخلال تكون موجودة باستمرار، ليست أشياء متقطعة، إنما موجودة بشكل مستمر وتميزه عن الآخرين. يعني يكون في تميز عن الآخرين في هذا النمط من طريقة التفاعل، وهي كذلك طريقة تفاعله مع الأشخاص الآخرين، مع البيئة المحيطة، مع الأحداث اللي بتحصل في حياته، لأنه كل إنسان له طريقته في التفاعل مع موقف معين أو مع حدث معين. هذا يميز الشخصية عن شخصية أخرى. كذلك طريقة الفهم والإدراك. طبعا الإدراك يختلف عن الفهم نوعا ما، لأنه ربما قد نفهم بعض الأمور وندركها بطريقة مغايرة. يعني لو تعرض شخصين لموقف معين، كل إنسان يفسر هذا الموقف صحيح. ويدركه من خلال خبرات سابقة ومن خلال تجارب سابقة ومن خلال المحتوى الثقافي الموجود لديه. فبالتالي أيضا تفاعل الإنسان أو طريقة فهمه وإدراكه للأمور هذا يعتبر جزء من الشخصية. كذلك طريقة التعبير عن المشاعر، كيف يعبر عن مشاعره. في ناس عندهم جمود في عملية التعبير، وفي ناس عندهم انفتاح أكثر من اللازم. أيضا السلوك، التصرفات، المواهب، الهوايات، المظهر الشخصي، المظهر الخارجي، هذه كلها تعكس شخصية الإنسان وسمات الشخصية، لأنه لكل نوع ولكل نمط من أنماط الشخصيات نجد عنده ميول معينة، معتقدات معينة، قيم معينة، وكذلك المظهر الشخصي يختلف من شخص لآخر. نجد مثلا على سبيل المثال أنه الشخصية الانضباطية مثلا يميل في عملية الملبس أنه يكون مرتب بطريقة مبالغ فيها، ويكون في عملية تناظر حتى في عملية الترتيب، وأنه يخشى أنه هذا الترتيب يتغير، يعني في لبس الشماغ مثلا، في لبس الملابس، طريقة المظهر الشخصي، يكون في نوع من العناية الفائقة اللي قد يكون مبالغ فيها بعض الشيء. فهذا تقريبا تعريف مختصر للشخصية، إنها أنماط وسلوك وسمات وخصال وطرق تفاعل مع البيئة، مع المواقف، ومع الأحداث ذات العلاقة في حياة الإنسان. نعم. طب إحنا ليش نهتم بالشخصية دكتور محمد؟
والله الاهتمام بالشخصية طبعا يعود لعدة أسباب. يعني دائما الإنسان يميل لفهم ذاته أولا، ويميل لفهم الآخرين. فطبعا الإنسان لما يهتم بقضايا الشخصية ومعرفة أنماط الشخصية يسعى بالدرجة الأولى لفهم الذات، ويكون تصور عن ذاته. لأنه هذا الأمر له أهمية من عدة زوايا. أولا لمعرفة العيوب، لأنه الإنسان قد يكون لديه عيوب، وهذه العيوب خفية ممكن تؤدي إلى حدوث خلل في حياته وفقدان كثير من الفرص. أو لمعرفة ربما بعض المحاسن الموجودة في الشخصية. يعني بعض الناس قد يكون لديه العديد من المحاسن ولا يجيد استغلالها الاستغلال الجيد، وممكن تنعكس عليه بشكل جيد. نعم. عموما احنا رح نستكمل معك الحديث عن أنماط الشخصية، وبالتحديد عن الشخصية الشكاكة أو المرتابة، لكن إن شاء الله بعد أذان الظهر حسب التوقيت المحلي لمدينة مكة المكرمة. عودة من جديد مستمعينا الكرام، أجدد التحايا لكل مستمعينا اللي معانا من الساعة الأولى من طبابة ألف، وأيضا اللي انضموا لنا في هذه اللحظات. حابة أذكركم في موضوعنا لليوم عن أنماط الشخصية، فرح تكون إن شاء الله سلسلة رح نتطرق لجميع الشخصيات، ولكن الشخصية اللي معانا اليوم هي الشخصية الشكاكة. فكل اللي حابين يتواصلون معنا حول هذا الموضوع عبر الSMS مشتركين الSTC 847700، أما مشتركي موبايلي 640-660، ومشتركي زين 746262. أيضا إذا كنتوا أنتم من الشخصيات الشكاكة، أو أحد في محيطكم زوجك ولا زوجتك شكاكين، أو حد من أهلكم ولا من ربعكم بيعاني من هذه المشكلة، تقدرون أنكم تتواصلوا معنا بشكل مباشر، تعرضون مشكلتكم عبر الرقم 70057499 70057499. حول هذا الموضوع ما زال معايا الدكتور محمد الحامد، استشاري الطب النفسي. مساك الله بالخير مرة ثانية دكتور محمد. مساك خير، يا هلا وسهلا. كنا قبل الفاصل بنتكلم إحنا ليش بنهتم بالشخصيات. نعم، فتفضل. طيب، عودا على الموضوع، طبعا قضية ليش نهتم. أولا النقطة الأولى يعني باختصار نعرج عليها اللي ذكرناها سابقا، لفهم الذات. لأنه الإنسان يخلق تصور معين عن ذاته، لابد أن يكون لديه فهم لمعرفة العيوب لتلافيها، ولمعرفة المحاسن لاستغلالها الاستغلال الأمثل، ولمعرفة أسباب الخلاف المتكرر مع الآخرين. فهذه نقاط مرة مهمة جدا لفهم الذات. أيضا نهتم بالشخصية لمعرفة الآخر وطريقة التعامل معه، لأنه الإنسان في حياته يحتاج أن يعرف الآخرين. مثلا المربي في العملية التربوية يحتاج أن يفهم الأطفال وطرق التعامل معهم. في الحياة الزوجية الزوج يحتاج يفهم زوجته، والزوجة تحتاج أن تفهم زوجها. التعامل مع الأصدقاء والحرص على تكوين أكبر قدر ممكن من العلاقات الصداقة. وكذلك في الحياة المهنية في جو العمل، فهمنا للآخرين يضع أمام أعيننا تصور جيد عن الآخرين، ويعني يعطينا الكثير من المهارات في طرق التعامل مع الآخرين. كذلك صورنا أو صورتنا في أذهان الآخرين، إذا يعني حرصنا على تنمية سمات الشخصية بشكل جيد وبشكل متوازن. أيضا مهم أنه تكون نظرتنا أو صورتنا في أذهان الآخرين، تقييمنا لصورتنا في أذهان الآخرين تكون عملية متوازنة، بحيث أن الإنسان لا يبالغ في رفع قيمة نفسه أكثر من ما ينبغي، ولا يبالغ في التقليل من شأنه أكثر مما ينبغي. في عملية التوازن هذه مهمة جدا في قضايا الشخصية والاهتمام بالشخصية. نعم. طب خلينا نتكلم عن الشخصية الشكاكة أو المرتابة. نعم. شنو الشخصية هذه بالضبط دكتور؟ الشخصية الشكاكة طبعا عندنا احنا أنماط عديدة من الشخصيات. الشخصية الشكاكة أو المرتابة هو احنا عندنا عادة لو أخذنا سوء الظن في طيف، سوء الظن وضعناه في جانب، وحسن الظن وضعناه في الجانب الآخر. المبالغة في سوء الظن هذا هو الشك أو الشخصية الشكاكة، ونحن يعني نذكر السمات الموجودة فيها. والمبالغة أيضا في حسن الظن، عندما يكون الإنسان حسن الظن مبالغ فيه لديه، هذه أيضا الشخصية الساذجة أو فيها نوع من السذاجة اللي يكون فيها الطيبة المبالغ فيها. طيب، ما هي السمات الموجودة في الشخصية الشكاكة؟ عادة مثل هذا النوع من الشخصيات يميل إلى المبالغة في الريبة من الناس، ويعمم من كل الناس غالبا. يغلب سوء الظن على حسن الظن. في المقابل الشخصية الساذجة يكون في ميل للثقة الزائدة المبالغ فيها أيضا، والطيبة المبالغ فيها في التعامل مع الآخرين، حتى ولو كنا نعرف أن الآخرين ممكن يأتي منهم نوع من المكر والحيل والخداع.
أيضا المبالغة في الحذر من الناس، تجد الشخصية الشكاكة حذر جدا، حذر في أقواله، حذر في تصرفاته، يميل للإصغاء كثير، يستمع أكثر مما يتكلم، وإن يتكلم بحذر شديد، لا يفصح عن أموره الشخصية وعن الأمور الاعتيادية العادية. يعني قد يكون في أمر عادي لا يود أنه يتكلم فيه خوفا من أن يستغل هذا الأمر ضده، فنجد فيه نوع من الحذر أثناء الحديث، أثناء التعامل مع الآخرين. كذلك نجد لديهم نوع من الحساسية المفرطة لانتقاد الآخرين، مجرد ما يتعرض لانتقاد من الآخر يعتبر أنه هذا نوع من الهجوم عليه، ونوع من الاستقصاد أو التقصد والتعمد في الإساءة إليه. يميل أيضا صاحب الشخصية الشكاكة إلى الجدال والتحدي والحوار بشكل قد يكون مزعج مع الآخرين. نجد إذا كان متبني قضية أو وجهة نظر معينة، أثناء الجدال قد تثور ثائرته وقد يغضب وقد يدافع بضراوة وبشراسة عن وجهة النظر، حتى لو كان على خطأ لا يتقبل التراجع، فنجد دائما في عملية الجدال والحوار محتد جدا. أيضا عندهم شيء من الضغينة والحقد، يعني إذا تعرض لموقف سيء من أحد قد يبقى هذا الموقف لسنوات أو لأشهر، لا ينسى هذا الأمر، ويبدأ يتعامل مع الطرف الآخر بناء على موقف وحيد ربما حصل، يبدأ يعمم هذا الموقف يتعامل معه بهذه الطريقة. كذلك عنده نوع من استخدام بعض الحيل النفسية، وهي الإسقاط، يسقط أخطاءه على الآخرين. يعني العيب ليس فيه، العيب في الآخرين، العيب ليس في ثقتي. يعني. نعم، أنا ثقتي جيدة في الناس، ولكن الناس لا يستحقوا هذه الثقة. العيب دائما يأتي من الجهة الأخرى ولا يأتي منه. عادة أصحاب مثل هذه الشخصيات يميلوا للزعامة والقيادة والسلطة والسيطرة، يحبوا أن يكونوا قياديين وأن يكونوا متسلطين على الآخرين، وهذه قد تكون ميزة. نعم، هو بعض طبعا سمات الشخصية قد توظف في الجانب المهني، يعني مثل أصحاب هذه الشخصيات إذا يعني تولوا جانب إداري أو قيادي أو جانب أمني معين، الحذر الموجود فيهم ممكن، والعقلانية أيضا ممكن تعطيهم نوع من التميز في هذا الجانب، ولكن يطغى عليها الجوانب الأخرى. طبعا المواصفات أو السمات الأخرى اللي ذكرناها قد تشوه هذه المعالم، لأنه أيضا عندهم يعني يميل صاحب مثل هذه الشخصية إلى الجفاف في التعبير، نجده جاف في طرق التعبير لأنه يميل للعقلانية، لا يعطي للعاطفة أي وزن. طبعا الإنسان الطبيعي المفروض أن يوازن ما بين العقلانية وما بين العاطفة. الإنسان الشكاك أو صاحب الشخصية المرتابة يميل عادة إلى أن يكون عقلاني بشكل مبالغ فيه، لأنه العقلانية والإفراط فيها أحيانا قد تأتي بعواقب ما هي جيدة. صحيح. لا يحب المزاح، لو أحد ما يحب المزاح والتنكيت والأمور اللي بتحصل عادة، مثلا يطنزون نعم عليه ولا؟ بالضبط، يعني إن أحد تناول نكتة أو مزح معاه بطريقة ما أو بأخرى يأخذ الأمر كأنه هو المقصود فيه، وأنهم هم فعلا هو بيقصدني بهذه الكلمة وهو يعمل كذا وكذا. لا يعترفوا بالجهل. إذا كان هو جاهل في نقطة معينة دائما يود أن يكون هو العالم بكل الأمور، وأنه أنا ما أعترف بنقاط ضعفي. فنجد عملية الجدال والحوار معهم قد يكون فيها نوع من التعب في عملية الحوار، وقد تكون غير مجدية أحيانا. يميلوا أيضا إلى جمع الإدانات على الآخرين، تلاقيه يحسب فلان أنا جاني منه كذا وكذا وكذا وكذا. يميلوا إلى جمع الوثائق، ويميلوا إلى معرفة الأنظمة والقوانين. يعني إذا كان يعمل في جهة معينة سواء حكومية أو قطاع خاص، يجمع أكبر قدر ممكن لكي يعرف حقوقه. هذا جانب إيجابي يعتبر، ولكن يكون في مبالغة بالاحتفاظ بمثل هذه الوثائق، وبتكرار الشكاوي ضد الجهة اللي يعمل فيها، وبالتحسس من أي توزيع للعمل في إطار العمل. فنجد في عنده حساسية من هذه الأمور وعدم مرونة في هذه القضايا، فنجد أنه قد يدخل بشكل متكرر في خلافات مع الآخرين، وطريقة التعامل معها سنذكرها فيما بعد قد تكون فيها شيء من الصعوبة. نعم. يعني كل السمات اللي حضرتك قلتها دكتور محمد هذه احنا من خلالها نقدر نحكم عفوا ان شخصية الإنسان هذا شكاك. إذا اجتمعت أكثر السمات اللي احنا ذكرناها نستطيع أن نطلق عليه أنه صاحب شخصية مرتابة، وقد يكون بحاجة للعلاج النفسي. نعم. طب شو الأسباب اللي بتؤدي الشخص يصير شكاك؟ والله شوفي، تكوين الشخصية بصفة عامة المسببات والعوامل كثيرة، لا يوجد عامل واحد يأتي في مقدمتها. نعم. في عندنا يمكن 5 أسباب رئيسية. نعم. الوراثة تأتي في من ضمن المسببات الرئيسية، لأنه الإنسان يحمل المورثات والجينات يحمل فيها صفات العائلة اللي هو ينتمي إليها. نعم. يعني هذه ممكن نقول أنه ممكن تكون غصبا عنه، هذا جانب، لكن هذا لا يعني أنه أنا إذا كان لدي صفات مورثة في الجينات لا أستطيع أن أعدلها. طبعا لأنه في عوامل أخرى سنذكرها الآن نستطيع من خلالها، اللي هو الدور الثقافي، الدور التربوي، ثقافة الإنسان قد يعدل الإنسان حتى لو كان الجانب، يعني كون هذه الصفات
مورثة أو موجودة في الجينات لا يعني أنه لا يمكن تغييرها، بل إنها قابلة للتعديل والتطوير والتغيير. نعم. وإلا لما تطور الإنسان على الإطلاق. إذا ما كان لدينا صحيح. قدرة في التطوير نجد أنه خلاص إحنا حنكون ماشيين وفقا لأنظمة الجينات اللي ورثناها من أهالينا، ولا يمكن أن نتطور البتة. والدليل على ذلك أنه في كثير من يأتوا من أسر قد تكون أسر الأب والأم كلاهما فيهم ميزة الشك هذه، وسمات الشك ليست ميزة هي سمة، لكن ممكن يكون يطور نفسه فيما بعد يعني، فيتجاوز هذه النقطة. طبعا من ضمن العوامل المؤثرة في اكتساب الشخصية الناحية التكوينية أو الناحية الخلقية. طبعا الله سبحانه وتعالى خلق الناس ليسوا سواء في التركيب الداخلي، يعني في فروق فردية يختلف فيها شخص عن آخر، هذا نسميه الجانب التكويني. على سبيل المثال النواقل العصبية الموجودة في الدماغ، قدرات الدماغ تختلف من شخص إلى آخر. الناحية التركيبية واحدة ولكن الناحية الوظيفية تختلف، بمعنى أنه الشخصية الشكاكة أو المرتابة وجد في كثير من الأبحاث أنه مادة الدوبامين أحد النواقل العصبية في الفص الأمامي للدماغ نجد أنه إفرازها أعلى من ربما أعلى من الأشخاص العاديين، ووجود هذه المادة هي قد يكون لها علاقة من الناحية التكوينية والخلقية في عملية وجود الشك والميل المتكرر إلى الشك. طبعا في عندنا أيضا الناس اللي بتتعاطى الكبتاجون والمواد الأنفيتامينات، هذه بتؤدي إلى نفس الخلل لأنها بترفع مستوى الدوبامين، هذا من الناحية التكوينية. هنالك من العوامل أيضا الأسرة والتربية، دور الأسرة وطريقة التربية. الإنسان اللي ينشأ في بيئة مغلقة وبيئة متشددة وبيئة متسلطة وبيئة لا تتناقش ولا تتحاور وبيئة يكثر فيها الشك والارتياب، قطعا حيتأثر بأسلوب التربية وبالمؤثرات الأسرية. كذلك في المؤثرات الثقافية والاجتماعية. كل ما يكون الإنسان في بيئة منفتحة، في بيئة متمدنة ومتحضرة، أفضل مما يكون في بيئة مغلقة قد تنحصر مفاهيمه ويكون في نوع من الانغلاق في المفاهيم وفي المستوى الثقافي. كل ما ينفتح الإنسان ثقافيا على الآخر ويكون حصيلته ومستوى الثقافي عالي، كل ما يكون أكثر مرونة في فهم ذاته وفي فهم الآخر وفي التخفيف من عتبة هذا الشك وهذا الارتياب اللي يكون موجود لدى الآخرين. نعم. النقطة الأخيرة والهامة اللي هي الأزمات والحوادث اللي تمر في حياة الإنسان. نعم. لأنه كثير من الناس للأسف عندما يمر بأزمات معينة أو بضغوط نفسية معينة أو بتجارب سيئة في حياته ينعكس عليه هذا الأمر، لأنه يبدأ يحكم على ذاته وعلى الآخرين وطريقة تفكيره كلها تتحكم فيها التجارب اللي مر فيها، فيصبح ينظر للأمور من خلال تجاربه ومن خلال إخفاقاته وأزماته وطرق تعامل الآخرين معه بالذات في الطفولة والمراهقة. نعم، يعني الخذلان اللي ممكن يتعرض للشخص في يعني على مر حياته والتجارب السيئة هذه ممكن تكون منه شخصية شكاكة، حتى لو ما كان هو في الأساس يعني شخصية شكاكة أو مرتابة. طبعا قد يكون، ولكن هذا يحدد الحدة. طبعا عندنا طبعا الشخصية المرتابة الحدة تختلف. في عندنا الشخصية اللي يعني مرتابة لكن يمكن التعامل معها. نعم. في شخصية مرتابة لا يمكن التعامل معها ولكن بصعوبة. في شخصية مرتابة لا يمكن التعامل معها على الإطلاق. فهذه الحدة تحكمها العوامل اللي احنا ذكرناها. لما يكون في شخص متوفرة كافة العوامل، الوراثة والأسرة والمستوى الثقافي والاجتماعي والأزمات، اجتمعت هذه كلها والناحية الخلقية والتكوينية ممكن تؤدي إلى صفات وسمات شكاكة ومرتابة بشكل عالي جدا. في مقابل لما تقل هذه العوامل تقل حدة أيضا الشك والارتياب. نعم. عموما مستمعينا الكرام رح نبدأ ناخذ اتصالاتكم ومشاركاتكم اللي حابين يتواصلون معنا عبر SMS. مشتركين الاس تي سي 847700، أما مشتركي موبايلي 640660، ومشتركي زين 746262. أيضا إذا كنتم بتعانون من الشك في حياتكم أو أحد في محيطكم بيعاني من الشك، ما عليكم إلا أنكم تطرحون مشكلتكم عبر الرقم 7005 7499 7005 7499. راح يجاوب على جميع أسئلتكم واستفساراتكم الدكتور محمد الحامد، استشاري الطب النفسي. بس حابة يعني نوع النقطة دكتور محمد. نعم. هل بيكون الشخص الشكاك يعني علاقاته الاجتماعية محدودة؟ نعم. يعني ما يكون عنده ربع واجد؟ نعم، يميل عادة أقاربه ينفرون منه مثلا. طبعا هو بيعاني في العلاقات مع الآخرين، فبالتالي لا يتقبله الآخرون كثير. يميل إلى أن يكون في عزلة بسبب هذه السمات اللي قد تعزله كثيرا عن المجتمع. نعم. على بال ما نجهزنا الكنترول مكالمة راح أخذ مسج بيقول: عندي مشكلة أحيانا عندما أسولف مع الشخص اللي أمامي يتغير وجهي ولا أعلم لماذا. هذا قد يكون نوع خفيف من الرهاب الاجتماعي وعدم الثقة بالنفس. طبعا مثل هذه الحالات تحتاج إلى
نوع من تعليم المهارات الاجتماعية، لأن المهارات الاجتماعية قد يجهلها كثير من الناس، وهذه تعلم من خلال الجلسات النفسية في العيادات المتخصصة. تنمي وتطور مهارات الإنسان وقدرته على الإلقاء والخطابة، وترفع مستوى الثقة بالنفس، لأنه الإنسان قد يرتبك أحيانا بسبب زعزعة وعدم ثقة بالنفس كاملة يعني. نعم، رح ناخذ مشاركة، والمشاركة معنا. ألو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك أخوي، الاسم الكريم؟ معك سالم. حياك الله أخوي سالم، من وين؟ من الرياض. من الرياض، تفضل يا سالم. ماشي، عندي استفسار. الحين في بعض الأشخاص فيهم ممكن تقولي حقد أو حسد، يعني شلون الواحد يتعامل معهم؟ وش هي أفضل طريقة الواحد يتعامل مع الأشخاص يعني النوعية؟ نعم. عندك سؤال ثاني؟ لا بس هذا السؤال. نعم، شكرا لك أخوي سالم. نشكر الأخ سالم على السؤال الجيد هذا. هذا سؤال مهم جدا. كيفية التعامل مع الشخصيات الشكاكة بصفة عامة. مهم جدا هذا النوع من الشخصيات أن نتعامل معهم بمنتهى الوضوح والصراحة، يعني لا نميل أن نخبي أو نتكلم معهم بطريقة الألغاز أو بطرق غير واضحة. مهم الوضوح في عملية التعبير. مهم جدا أنه أثناء عملية الجدال نكون في منتهى الهدوء، وأن نحترم الشخص الموجود أمامنا، بحيث أن نعطيه نوع من التقبل لرأينا على قدر الإمكان. وإذا وصلت حدة الجدل إلى درجة نستطيع أن نحكم من خلالها أن الشخص والله خلاص متبني فكر معين ولا يمكن أن نزحزح هذا الفكر، بإمكاننا الانسحاب بهدوء من هذا الموضوع، لأنه قد يفاقم الأمر. من الطرق المهمة أيضا في التعامل مع هذا النوع من الشخصيات عدم المزاح المتكرر معه، التعامل نوعا ما بجدية وبحذر، تناول الأمور بطريقة واضحة ما يكون فيها مجال لأكثر من تفسير، لأنه من العيوب الموجودة في الشخصيات المرتابة أنها تعطي أكثر من معنى، وللأسف أنها بتعطي معنى سيء لأمور قد تكون حسنة وقد يكون ظاهرها جيد. فقراءتهم للأمور تكون أحيانا قراءة غير جيدة. عشان نوقف هذه القراءة لابد أن نكون في منتهى الوضوح، وأن يكون التعبير سلس وواضح. إذا تعاملنا بهذه الطريقة ممكن يعني نخفف كثير من حدة هذا الأمر. نعم، رح ناخذ عبد الله معنا من مكة. أسعد الله مساك أخوي عبد الله. عبد الله. ألو عبد الله. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك أخوي عبد الله، تفضل. كيف حالك يا دكتور عاصم؟ طيب إن شاء الله. الحمد لله، أنت شلونك؟ عساك طيب؟ كيف الدكتور؟ الله يبارك فيك. كيفك يا دكتور؟ الله يعافيك، حياك الله يا أخ عبد الله. طيب إن شاء الله. سلمك الله. حبيبي أنا والله عندي مشكلة بسيطة. معايا شريك في مؤسسة كذا عقارية. نعم. والشريكي هذا أنا فيه شوية بعض الشكك، ما أخفيك يا دكتور، بس شريكي شوية فيه بعض الأمور، يعني الخطابات الرسمية في المؤسسة والأشياء هذه، يعمل أشياء باسمي، وصار لنا سنة أنا ما ماشيين في الموضوع، وبيننا عهد وبيننا أشياء. فالأمور هذه دخل شيء فيه شكك، بس شكك كان صادق، يعني شككي ما كان في محله، يعني أي في محله. نعم. يعني شكيت في الرجل هذا إن أخذ، قلت الأوراق ناقصة، الأبواق حقت المؤسسة ناقصة وأشياء، وبعدين اتضح لي عن طريق إنسان ثاني جاب لي ورقة، قال هذه ورقة مؤسستك شوفها. الإنسان هذا سوى شيء باسمك، واستلم مبالغ مالية باسمك أنت، وهذا ختم مؤسستك. نعم. فاختلفنا أنا وياه، يقول لي والله مو أنا. طيب مين أنت؟ من هو؟ طيب صح. ما في إلا أنا وأنت والله سبحانه وتعالى في الشيء هذا اللي عالم. طيب انت اثرت، من بياخذ الاوراق ويسجل الاسماء باسمي؟ اثرت نقطه غايه في الاهميه حقيقه، ونشكرك على هذا السؤال، وانا حاجاوبك صحيح. بالتفصيل على هذه الجزئيه. نعم، شكرا بارك الله فيك. شكرا لك. بارك الله فيك. سلام ورحمه الله. هذه من الجزئيات الهامه اللي نود ان نعرج عليها ونتكلم فيها برويه بعض الشيء، لانه لما نتكلم احنا عن سوء الظن المبالغ فيه هو الجانب المرضي والجانب الغير سوي، لكن بعض من لا يمنع وجود نوع من الحذر في التعامل، بالذات في قضايا البزنس وقضايا الأعمال. صحيح. وقضايا التعامل مع الآخرين. يعني الله سبحانه وتعالى يقول إن بعض الظن إثم، فبالتالي في بعض آخر من الظن ليس بإثم، يعني مو كل الظن إثم على طول الخط، فبالتالي لابد من الحذر. يعني هنا الطيبة والثقة الزائدة اللي احنا تكلمنا فيها سابقا، اللي هي الشخصية اللي نوعا ما الشخصية الطيبة، والشخصية اللي بتتعامل بحسن نية مع الآخرين. حسن النية مطلوب، ولكن الحذر أيضا مطلوب. يعني احنا دائما لما نتكلم عن الشخصيات نود أن نصل لمرحلة التوازن. مرحلة التوازن أن أكون لدي حسن ظن في الآخرين، ولكن أحيانا قد يكون
لابد من وجود نوع من الحذر وشيء من سوء الظن، ولكن سوء الظن هذا يعني أبحث عن هل هو صحيح وفي محله، توجد قرائن وأدلة. يعني الجانب المرضي في الموضوع أنه الشخص الشكاك بدون قرائن وبدون أدلة يشك في الآخرين. لكن إذا كان لدي أدلة زي يكون معايا شريك وبيستخدم أبواك المؤسسة أو بيعمل أمور مخالفة لوضع المؤسسة، فهذا طبعا لابد أن يؤدي للريبة. يعني إذا ما ارتبنا من مثل هذه الأمور متى حنرتاب؟ فهذا أمر طبيعي أنه يكون الإنسان في حذر. مهم في مثل حالة الأخ أنه الأخ عبد الله أنه يجلس مع شريكه ويتفاهموا على الأمور بوضوح. يعني ما في داعي أنه أسمع من فلان وأسمع من علان، نجلس على طاولة النقاش ونتفاهم. أنا والله سمعت جاني كذا جاني كذا، نرتب الأمور بحيث أن الأمور تكون بالذات في أمور البزنس بشكل واضح. يعني عنده دليل هو واضح وصريح، يعني ورقة جاته. يعني كل واشربوا بالحق تحاسبوا، يعني هذا حق، يعني حق من من حقوقه. راح ناخذ مشاركة مع طبعا على بال ما جهزنا أيضا الكنترول. راح أخذ مسج من أخوي باسم. أسعد الله مساك يا باسم، ويا ريت ترسل لي اسم الدكتور اللي حضرتك تبيه. إن شاء الله راح أحط لك اليوم بالكنترول، يعني وعد إن شاء الله. راح ناخذ مشاركة جديدة معانا. راح ناخذ مشاركة من ناصر من الدمام. أسعد الله مساك أخوي ناصر. حياك الله أختي أمينة، مساء الخير. يا هلا، مساك الله الرضا والسرور. حياك ناصر. الله يحييك. أشكرك أول شيء من كل قلب يا أختي أمينة على البرنامج الناجح حقيقة. الله يسعدك يا ناصر، مشكور على أيامك إن شاء الله. ممكن أكلم الدكتور؟ تفضل دكتور محمد مع حضرتك. مساك دكتور محمد. يا هلا، يسعد مساك، حياك الله. طال عمرك. أنا عندي واحد من أخواني نعم عنده الريبة والشك هذا. وصعبنا التعامل معه. من طال عمرك اني نصحته انه يروح الدكتور نفسه. انا عيا رافض الشيء هذا ويقول انت اللي مرضان، انا ما مريض شخصيا. يقول انت مريض، انا ماني مريض. لدرجه انه يقرا افكار الاخرين، يعني يسوء الظن فيهم، يعني من نفس العائله عمامي وهذول. طال عمرك انه يقول انا اقرا والله اني اعرف، يحلف بالله كذا اني اعرف نيته انه ناوي كذا كذا وانه قصده كذا كذا في اي موضوع. طيب هل توجد اعراض اخرى مثل العزله ومثل عدم الاهتمام بالنفس لا وبالمظهر؟ لا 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 لا. اموره طيبه في النواحي الاخرى؟ طبيعيه تماما. الواحد دمه خفيف زي العسل، مو ودك لا تجلس معاه. بس الشك هذا وبرضه هي نوع من الحقد. يعني اذا صار له معه موقع، عمي صار معه موقف له الحين حاقد على عمي من سنين. ايوه. نعم. عشان موضوع صار بينهم وباقي شايل عليه للوقت الحالي، ما ادري كيف نتعامل معه. طيب حنجاوبك على سؤالك يا اخ ناصر. نعم شكرا لك طول عمرك. شكرا، يعطيك العافيه يا حبيبي. يا هلا فيك، حياك. هو سؤال الاخ ناصر يعني حول ما ذكرناه في الحلقه. يعني الشخصيات المرتابه عاده في صعوبه في التعامل معها، يعني تميل عاده الى اساءه الظن بشكل متكرر دون وجود قرائن، تميل الى انها تكون فيها حساسيه مفرطه لانتقاد الاخرين، في الضغينه زي ما ذكر. هذه كلها اعراض الشخصيه المرتابه. طريقه التعامل عشان نرد على سؤاله، التعامل مع مثل هذه الشخصيات لابد ان يكون تعامل فيه نوع من الوضوح، نعطيه نوع من الثقة والطمأنينة في الآخرين من خلال الوضوح التام في شرح أي قضية فيها تعامل مع هذا الشخص. لا نميل كثير للكلام المغطى أو الكلام الموارب اللي قد يستخدمه إنسان، مثل استخدام أمثال معينة. أحيانا بعض الناس تميل لاستخدام الأمثال العامة والأمثال الشعبية بشكل متكرر. هذا النوع من الشخصيات قد يفسرها ويترجمها بطريقة قد تكون سيئة. طبعا من العيوب الموجودة في الشخصيات هذه إنها تطلق الأحكام جزافا. أي نعم، من موقف واحد. فمهم هذه توجيهات للجميع أنه عادة لا نستعجل في إطلاق الأحكام على الآخرين. ليس من موقف واحد أطلق حكم على فلان من الناس، لابد أن تتكرر كثير من المواقف بيني وبين هذا الشخص حتى أستطيع أن أحكم أنه لديه شخصية مرتابة أو شخصية فيها عيوب. لابد من تكرار المواقف وردود الأفعال، هذه قضية هامة جدا. ولابد أن نفهم الضغوط النفسية اللي يخضع لها هذا الشخص، قد تكون مبرر له أنه ينحى باتجاه معين في بعض المواقف. ناهيك عن أنه المعرفة الحقيقية بالإنسان لابد أنه تحتاج إلى كثير من الوقت، تحتاج إلى كثير من الصبر، كثير من الفهم. أحيانا السفر، كثير من الناس يقول لك إذا ما سافرت مع إنسان أنت ما فهمته، لأنه فعلا بعض القضايا ما طبعا جوانب هامة في شخصية الإنسان قد لا تظهر إلا من خلال السفر. نعم. رح ناخذ أحمد معنا من جدة. أسعد الله مساك أخوي أحمد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك، تفضل. الحمد لله، تفضل. ممكن أكلم الدكتور؟ تفضل دكتور محمد مع حضرتك. حياك الله. خير دكتور. يا هلا مساء النور. لو سمحت دكتور، أنا في عندي موضوع بس خارج نطاق حلقتكم اليوم.
لو تتكرم بس رقمك أتواصل معك بعدين يعني. إن شاء الله راح عن طريق الكنترول. عن طريق الكنترول إن شاء الله راح يعطونك رقم الدكتور محمد. شكرا عموما. يعطيكم الف عافية. يا هلا فيك. راح أخذ مسج من إسماعيل خليلي بيقول إيش الفرق بين الحرص والشك؟ الحرص والشك. الحرص هو أمر مطلوب لأنه نوع من أنواع الفطنة. الإنسان الفطن والإنسان الكيس لابد أن يكون عنده نوع من الحرص والحذر، لكن لابد أن يكون هذا الحرص والحذر له حدود معينة. يعني إحنا قلنا أنه سوء الظن الموجود في الشك هو سوء ظن مبالغ فيه، لا يعتمد على أدلة ولا على قرائن ولا على مواقف متكررة ولا على ردود أفعال متكررة، إنما ربما من موقف واحد، من إيماءة واحدة. يعني مثلا على سبيل المثال بعض الأشخاص اللي لديهم سوء الظن ممكن في مجلس من المجالس إذا وجد اثنين يتحدثوا في الطرف الآخر مباشرة يتبادر إلى ذهنه أنه هذول الاثنين بيتكلموا عنه مباشرة. فسوء الظن هو المبالغة أو الشك، الشخصية الشكاكة والإنسان المرتاب هو اللي يميل لسوء الظن دون وجود أدلة أو قرائن أو مواقف متكررة، بل من موقف واحد وبدون أدلة وبدون قرائن. وهو شخصية للأسف تكون شخصية عنيدة ومحتدة دائما وسريعة الغضب، وحتى الألفاظ وطريقة الحديث عادة بيكونوا أشخاص فيهم نوع من الجفاف وقلة في العاطفة وميل مبالغ فيه للعقلانية. نعم. أيضا رح على بال ما أخذ مداخلة جديدة رح أخذ عزوز. شكرا أخوي عزوز على الكلام الأكثر من رائع، وإن شاء الله يا رب مثل ما حضرتك قلت إنه في ميزان حسناتي. بيقول أنا عندي نظرة في الأطباء النفسيين بأن أي شخص في هذه الحياة محتاج طبيب نفسي حتى لو هو مش مريض. أنا أشبه الطبيب النفسي بالإناء الفارغ الذي يملأه الشخص. يقول إذا كنت يعني غلطان صححوا لي. هو طبعا الكثير من الناس بحاجة إلى زيارة الطبيب، ليس لوجود مرض. يعني ليس كل من يزور الطبيب النفسي أو المعالج النفسي معناته إنسان مريض، هذا أمر غير صحيح على الإطلاق. نعم. إنما ممكن الإنسان يزور في أمور عادية لغرض تطوير الذات، تطوير الشخصية، تعديل بعض المهارات، اكتساب كثير من المهارات، فهم الذات، فهم القيم وطريقة التفكير وأخطاء التفكير. هذه كلها لا يستطيع أن يصل لها الإنسان إلا من خلال شخص متخصص قطعا. نعم. رح ناخذ عادل معنا من جدة. أسعد الله مساك أخوي عادل. عادل. الو. نعم أسعد الله مساك، حياك أخوي، حضرتك على الهواء. ايوه ممكن أكلم الدكتور؟ اتفضل. تفضل يا عادل، حياك الله. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ايوه دكتور ما ادري كيف اقدر اتخلص من العادة هذه. من ايش العادة؟ الشك. أحمد. عادل يبدو أنه الخط انقطع. نعم. شكرا عموما لك أخوي عادل. ارجع اتصل فينا مرة ثانية. راح أخذ أيضا من أبو رغد من جدة. أنا عندي مشكلة إني شخص طيب جدا لدرجة أن الناس تستغل طيبتي، وأنا ما أشك في إنسان، بس كل يوم أنصدم بواحد مع العلم إني لو اكتشفت عكس المتوقع من الشخص لا أستطيع المواجهة، وأشعر أني شخصين في شخص. يعني لما يحصل لي فعل مو حسب المتوقع من الشخص أحرق في نفسي. طيب هذه الشخصية اللي هي الشخصية المعاكسة تماما للشخصية المرتابة. حنتكلم يعني على عجالة عن بعض سمات هذه الشخصية، اللي هي الشخصية اللي تميل للطيبة أكثر من اللازم وحسن الظن المبالغ فيه. هؤلاء الناس يكون لديهم ثقة زائدة في كل الناس على العموم. صحيح. ويكون لديهم عدم رؤية لمكر الآخرين وخبث الآخرين، ويكون في مبالغة في الصراحة لدرجة أنه الإنسان ممكن يتكلم في أدق تفاصيل حياته لدى الآخرين. يكون لديهم تقبل للنقد بشكل أكثر مما ينبغي، بحيث أنه لو انتقدوا الإنسان حتى لو هو مخطئ، الناقد هذا يتقبل هذا الأمر، ولديه تبعية لآراء الآخرين. مجرد ما يجد آخر يقول رأي في مجلس معين وهذا الرأي كان مصاحب بكثير من زخرف القول والأمور هذه، ممكن يتبعه مباشرة ويتنازل عن مبادئه وأفكاره. لديهم تسامح يزيد عن اللازم لدرجة أنه يكثر استغلالهم كما ذكر الأخ، كذلك يتحملوا أخطاء الآخرين بشكل كبير. نعم. عموما إن شاء الله دكتور محمد يعني احنا بدينا السلسلة ورح نتكلم عن الشخصية الطيبة والساذجة، يعني زي ما قلنا المجرة. رح ناخذ معنا فهد من الدمام. فهد أخوي فهد. نعم أسعد الله مساك فهد، حضرتك على الهواء، تفضل. يلا يا هلا فيك، تفضل سؤالك فهد. نعم حضرتك على الهواء، تفضل فهد.
عموما راح أذكر المستمعين الكرام اللي حابين يتواصلون معنا عبر الSMS مشتركين الSTC 847700، أما مشتركي موبايلي 640660، ومشتركي أيضا زين 746262. أيضا لو كنتوا تعانون من الشك أو أحد في محيطكم، زوجك ولا زوجتك ولا أخوك ولا أي أحد من ربعكم حتى بيعاني من الشك، ما عليكم إلا أنكم تعرضوا مشكلتكم عبر الرقم 7005 7499 7005 7499. راح يرد على جميع أسئلتكم واستفساراتكم الدكتور محمد الحامد، استشاري الطب النفسي. راح ناخذ مداخلة معانا. طيب ما في المداخلة استعمال جلزات. أحد الأخوات يعني تقريبا نفس المسج اللي طاف دكتور محمد، بتقول زوجي طيب وما يرفض لأحد شيء، وأنا أحس إن الناس تستغله، كيف أتعامل معه؟ ولما أكلمه بيزعل وبيقول هو مرتاح ويقول إنها صفات الرسول والصحابة. يعتمد على حسب حدة هذه الأعراض الموجودة أو السمات الموجودة لديه، لكن إذا كان في استغلال متكرر من قبل الآخرين ولاحظت الزوجة مثل هذا الأمر، لا مانع من أنه يزور معالج نفسي أو طبيب نفسي لتعديل هذه الأمور، لأنه التفريط في التعامل مع الآخرين بحسن نية أكثر مما ينبغي، هذا يعتبر نوع من السذاجة والطيبة المبالغ فيها اللي تتنافى مع الفطنة في التعامل مع الآخرين. فمهم الإنسان أن يكون فطن في تعامله مع الآخرين، ويتوقع أن يكون هنالك سوء أحيانا قد يأتيه من الآخر. نعم. عموما يعني الشخصية هذه راح نتكلم عنها أيضا في أحد الأخوان، بيقول أنا شخصيتي جدا ساذجة، يعني يقول أنا طيب زيادة، طبعي ودود والثقة والحب لكل الناس، وبعضهم أقوم بمساعدتهم بمختلف حياتهم، بس أتفاجأ بغيبتهم لي وقد تأكدت بتسجيل صوتي لبعضهم. هل أتركهم اتقاء لشرهم أو أواجههم بأعمالهم؟ أبو نواف. لا يواجه أحد، ما يحتاج الموضوع يعني أن يصل لهذه الحدة، لكن يحسن من نمط شخصيته، بحيث أنه إذا كان إنسان يساء استغلاله فعلا يضع حد للمستغلين، ولا يكون طيب القلب أكثر مما ينبغي. يعني الطيبة شيء جيد ومن صحيح. السمات الحلوة في الشخصية، يعيش مرتاح أساسا متصالح. نعم أكيد بالضبط، في نوع من التصالح مع الذات، ما في حقد ما في ضغينة، هذا شيء ممتاز، لكن لا يبالغ في الطيبة. دائما التوازن مهم في حياتنا من جميع النواحي، لا نكون سيئي الظن ولا نكون عندنا حسن ظن يصل إلى مرحلة السذاجة واستغلال الآخرين لنا. نعم. رح ناخذ معنا أبو علي من المنطقة الشرقية. أسعد الله مساك يا أبو علي. أبو علي مرحبا، مساك الله بالخير. يا هلا، مساك الله بالرضا والسرور، حياك. ممكن أكلم الدكتور؟ تفضل دكتور محمد بحضرتك. مساء الخير دكتور. يا هلا، مساء النور، حياك الله أبو علي. يعطيك العافية. الله يعافيك. هو سؤال أنا ما بعرف هل هو له علاقة بحلقتكم اليوم أو لا، ولكنه هو استشارة نفسية طبعا. تفضل. السؤال يا دكتور، واحد من الأخوان نعم عنده بعض الحركات يمكن تكون تصنف سيكولوجية أو شيء بالعينين وباليدين، هو إنسان سوي يعني ما عنده أي مشكلة نفسية ثانية، بس اللهم أنه تحس أنه أحيانا يعني يرفع حاجبينه أو يطالع بنظرة معينة أو يتمتم ببعض التمتمات، يعني الصوت اللي من الحنجرة يعني. فما أدري شنو تفسيرها عندكم الله يعافيك. هذا تحتاج تعرضه على طبيب نفسي، لأنه قد يكون في نوع من الحركات اللا إرادية نسميها تكس، لزمات. اللزمات هذه قد تكون من ضمن الاضطرابات الحركية لدى هذا الشخص، أو قد تكون جزء من مرض آخر. في عندنا مرض اسمه توريه سندروم، ممكن يكون اللي هو متلازمة توريه، ممكن يكون أحد الأعراض هذه موجودة لدى هذا الشخص، في وجود أعراض أخرى نحتاج أننا نعرف كثير عن الحالة. لكن إذا كان الأمر فعلا بهذه الطريقة، من الأفضل أن يعرض نفسه على طبيب نفسي. نعم. أيوة جزاك الله خير. شكرا يا أبو علي. شكرا جزيلا. نعم. راح أخذ مسجين تقريبا لأنهم هم شبيهة لبعض. أحد من أبو المثنى بيقول كيف أعرف شخصيتي، ومن بدر أيضا بيقول كيف أعرف شخصيتي، هل في تقييم أو اختبارات دقيقة؟ هو نعم طبعا توجد اختبارات لتقييم الشخصية، وبإمكانه يعني في العيادات النفسية أن يعمل هذا التقييم ويجلس مع المعالج بعد عمل التقييم لتحليل هذا التقييم ومعرفة إيش الثغرات والعيوب الموجودة في شخصية الإنسان، لأنه هذه نقطة هامة جدا. يعني الإنسان إذا كان لا يعرف ذاته كما ينبغي، ولا يوجد لديه تصور واضح عن ذاته وعن الآخرين وفهم لشخصيات الآخرين، فمهم أن يعمل مثل هذه الأمور حتى يطور نفسه للأمام. أضيف إلى ذلك أنه القراءة والاطلاع والثقافة لها دور أيضا في تحسين معالم الشخصية، والمستوى الثقافي يلعب دور في هذا الأمر. نعم. رح ناخذ بندر معنا من المدينة المنورة. سعد الله مساك يا بندر. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياك. تفضل. ممكن أكلم الدكتور؟ تفضل. حياك الله يا مرحبا. الله يحييك يا دكتور. بالنسبة دكتور أنا عندي زوجتي. نعم.
طبعا متزوج لي 10 سنوات. طبعا هي من النوع الشكاك جدا يعني. لأي درجة؟ يعني ممكن إذا أي أحد اتصل علي أو شيء ممكن تحسب الكلام عليها، ممكن إذا صار لها أي شيء فبتحطه في الناس، يعني تقول هذه عينهم هذه، فشكك على طول وبتسبب مشاكل يعني. نعم. يعني وممكن تزعل من بس أي شيء. ما شاء الله يعني عليك قادر أنت على يعني لديك قدرة على التفاعل مع الموضوع وقاعد بتتعايش مع الموضوع بشكل جيد. الحمد لله. يعني. كيف بتتعامل معها طيب؟ والله أنا من النوع الثاني اللي زي ما قال دوب الأخ إنه طيب جدا ومتسامح جدا، وحتى الناس يعني ممكن أعرف إنه بيضحك علي وأمشيها، يعني ما في صبور جدا يعني. جدا يعني. فهذه مشكلة ثانية بالنسبة لي، أنا ودي أتخلص منها يعني. طيب حنجاوبك على سؤالك يا أخي. شكرا أخوي بندر، تفضل دكتور. الله يحييك. هو طبعا الإجابة على هذا السؤال من ناحية جانبه هو، يعني الثقة الزائدة أو الطيبة الزائدة أو التنازل، هذا يعني قد إذا كان الإنسان يعطيه أو يقدمه للآخرين وهو راض عنه، فهذا يعتبر نوع من الشخصيات الطيبة أو الساذجة نسميها أحيانا، تحتاج إلى تنمية مهارات عشان تطوير مجال الشخصية. لكن إذا كان يقدم هذا الأمر وهو غير راض عنه، يعني يتسامح لكن في داخله بينحرق من جوا، هذا نسميه عنده ضعف في توكيد الذات، وهذا يحتاج إلى علاج في هذه الجزئية اللي هي قضايا توكيد الذات، لرفع مستوى قدرته على أن يقول لا عندما ينبغي أن يقول لا. طبعا بالنسبة لزوجته التعامل الأمثل مع مثل هذا النوع من الشخصيات زي ما قلنا سابقا الوضوح في التعامل، يعني لا يثير شكها بمكالمات أو بوشوشة أو هسهسة أو محاولة لأنه يختبئ الموبايل مفتوح على طول ما يقفله، ما يمسح الرسائل، ما يمسح أي شيء، يترك الأمور كما هي، لأنه هذا يعطيها نوع من الطمأنينة. لكن إذا وصلت الأمور إلى حد كثرت فيه الخلافات فلا بد من عرضها على عيادة طب نفسي لتحسين أيضا هي مهاراتها، عشان هو يتحسن من جانب وهي تتحسن من جانب. ونشكر الأخ بندر. نعم، رح ناخذ حسام من جدة. أسعد الله مساك يا حسام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل أخوي. ممكن أكلم الدكتور؟ تفضل دكتور محمد مع حضرتك. حياك الله. دكتور محمد، بس أبغى أسألك الحين بالوهلة الأولى لما الواحد يقابل شخص جديد كيف ياخذ قراره يحسن الظن فيه أو يسيء الظن فيه؟ حلو. طيب أول حاجة. ممتاز. نعم. أول حاجة. نعم. ثاني سؤال، أنا أعاني من مشكلة صغيرة، عندي قلق. يرجى الانتظار. Please wait. نعم. حسام للأسف فقدنا الاتصال مع حسام. تفضل. طيب حنجاوب على الجزئية الأولى الأخ حسام على إذا قابل إنسان لأول مرة كيف هل يحسن الظن أو لا يحسن الظن. يعني إحنا تكلمنا في هذه الجزئية إنه قضية الظن أساسا لا ينبغي أن تنبني على موقف واحد، ومن الخطأ تماما إنه من أول موقف أقابل إنسان إني أتخذ موقف أو ظن أو سوء ظن أو حسن ظن حتى. لكن القاعدة طبعا إنه حسن الظن هو البداية. لابد أن أبدأ مع الآخرين، لأنه هذه من المهارات الاجتماعية، لابد أن أكون حسن الظن في الآخرين حتى يثبت عكس ذلك. بمعنى أنه لا أسيء الظن إلا إذا تكررت المواقف اللي تدل على سوء الظن، وبوجود القرائن والأدلة والمواقف المتكررة ممكن أن أحكم على الشخص اللي أمامي أنه شخصية قد تكون سيئة وفيها شيء من المكر والاحتيال. لكن لا نستعجل من أول حكم، لأنه الانطباع الأول دائما ليس هو الانطباع الأخير كما يقال. نعم. أيضا أسامة من مكة. أسعد الله مساك أخوي أسامة، وشكرا ألف شكر على الكلام الرائع. وبالنسبة للإطراء يعني بالنسبة للشخصيات، كيف أعرف سمات الشخصيات القيادية أو المفروض أنها تكون في المدير؟ يعني أنا راح السؤال هذا يعني راح أرحل بعدين قدام لما نتكلم عن الشخصية القيادية، بس يا تكون متابع معنا في الأيام القادمة، لأن إن شاء الله كل أحد راح ناخذ شخصية معينة نتكلم عنها بشكل طبعا مسهب. راح ناخذ مداخلة معنا من عادل من جدة. عادل. نعم. أسعد الله مساك أخوي عادل. الله يسعد مساكي. إذا ممكن رقم الدكتور بس عشان أتواصل معك. أوكي، راح الكنترول إن شاء الله يعطونك رقم الدكتور محمد. راح أخذ أيضا من محمد الساري، بيقول مساء الخير، أغلب سمات الشخصية موجودة فيا، لكن أحب المزح ولا أحقد على أحد، فهل تجتمع في الشكاك؟ عندي سؤال، أنا أتعرف على الناس بسرعة ولا أعاني من ذلك، وبعد فترة تنقطع العلاقة.
هو طبعا ليس بالضرورة أن تجتمع كل السمات اللي احنا ذكرناها، لكن وجود بعضها مع وجود خلل. طبعا اللي يحدد أنه هذه الشخصية فيها اضطراب من عدمه وجود خلل في التعامل مع الآخرين وفي القدرة على بناء علاقات مع الآخرين والخلافات المتكررة وعدم القدرة في الاندماج في المجتمع بشكل جيد. كذلك عدم رضا الإنسان عن ذاته. يعني هذه كلها يعني إذا تواجدت مع بعضها ممكن نقول إنه في خلل في الشخصية، لكن كونه يحب المزاح لا يمنع إنه يكون لديه شخصية شكاكة. نعم. أيضا بالنسبة للمستمع اللي رسلنا مسج قبل شوي بيقول أشعر إني شخصين في شخص، يعني لما يحصل لي فعل حسب المتوقع من الشخص أحرق في نفسي. راجع دكتور مثلا رسل بيقول أنا يا دكتور أخشى أني أغير بنفسي لأن سبق لي تجربة التغيير فخسرت اللي حواليني كلهم بعذر أني تغيرت عليهم، لذلك صرت فاشل في المواجهة. لذلك قررت أني أصبر وأرجع طيب ويقول لدرجة السذاجة، لكن أحس أنها بتعذبني. أبو رغد هو يبدو أبو رغد أنه عنده مشكلة في توكيد الذات زي ما قلنا، لأنه أول نقطة يعني تحدث عنها أنه بيحرق في نفسه، معناته هو غير موافق على كثير من ردود أفعاله لكن بيعملها كنوع من المجاملة. هذا هو حاول يغير ربما في ذاته من خلال ذاته، هذا غلط طبعا، لأنه الإنسان أحيانا لا يجيد دقائق الأمور النفسية مثل المختص. فهذا أنصحه أنه يتوجه لأي معالج أو طبيب نفسي ممكن يساعده كثير في تنمية المهارات الشخصية وفي تقوية الذات وتطوير ذاته بشكل كبير. نعم. أيضا أبو سعود بيقول مشكلتي أني حساس من بعض الكلام يكون عندي عند غيري، كيف عند غيري بيكون عادي لكن عنده بالنسبة له بيقول أحس إنه بيزعلني. هذه أحد السمات، يعني احنا ما ندري عن بقية السمات الموجودة لديه هل هي موجودة ولا لا. بس عادة الشخصيات مو كل طبعا حساس شخصية شكاكة، ليس بالضرورة، لكن الحساسية هذه موجودة في أنماط كثيرة من الشخصية، وإحنا إن شاء الله حنفرد لكل حلقة شخصية معينة. في أيضا الشخصية الانضباطية أيضا يكون لديهم حساسية في نقد الآخرين. الشخصية التجنبية كذلك اللي يكون عندهم نوع من الخوف من المجتمع ونوع من الرهبة في أنه يبدي رأيه، عنده ضعف في توكيد الذات، هذول أيضا يكون عندهم حساسية من نقد الآخرين ويجرحوا بسهولة. هذه الأمور تحتاج إلى تطوير، لكن حنتكلم عن الحساسية في شخصيات أخرى فيما بعد إن شاء الله. بس أهم شيء مستمعين كانوا مواكبين معنا على أساس نعم إن كل شخص يعني الشخصية اللي هو حاس إن شخصيته يلاقي معنا العلاج. تقريبا الوقت دهمنا، حاب تضيف نقطة لأصحاب الشخصية الشكاكة؟ اللي عنده شخصية شكاكة وبيعاني من نفسه من ذاته أو يعاني منها الآخرين لابد أن يتوجه لقضية العلاج. ثم أنه توجيهات عامة يعني نود أن نوجهها للشكاكين أنه لا يعمم ولا يستعجل في اتخاذ القرار، ولا بد من تكرار المواقف مع الآخرين، ولا بد من أن تكون القاعدة هي حسن الظن، ولا بد أن يتجنب الجدال الكثير ومحاولة إدانة الآخرين. لكن هذا الكلام لوحده لا يكفي، لابد إذا كان هنالك سمات واضحة للشخصية الشكاكة لابد من التوجه للعلاج. نعم. عموما شكرا لك دكتور محمد. شكرا لك وللمستمعين. عموما مستمعين الكرام أيضا أشكر كل اللي تواصلوا معي اليوم سواء في الساعة الأولى أو في الساعة الثانية من طبابة ألف. راح يتجدد، وأشكر أيضا زميلتي ابتسام عزام من خلف الكنترول. راح يتجدد لقائي فيكم بمشيئة الله تعالى في تمام الساعة 3 عصرا مع الشيخ الدكتور يوسف الحارثي المتخصص والمعروف أيضا بتفسير الرؤى والأحلام، ومع أيضا مناماتكم ورؤاكم. على ذوقك طول اليوم على ألف أف أم.